Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. فضل la séance la comptabilité générale ديال السنة الأولى بكالوريا علوم اقتصادية غنشوفو لو كونت. باش نفهمو لو كونت غنطلقو من deux opérations suivantes. Donc voilà la première opération. Donc عندنا achat de marchandises par chèque bancaire 6000 dirhams. Donc on doit analyser cette opération en termes de ressources emploi. Il a قلت achat de marchandises par chèque bancaire 6000 dirhams. وطرحت لك السؤال ديال فين هي لا ressource يعني d'où vient l'argent منين جات فلوس باش تشرينا la marchandise. Donc voilà la ressource اللي جبنا بها 6000 درهم باش شرينا لا مارشانديز هي لا بنك. دونك لا ريسورس سي لا بنك. علاش؟ لان عندنا شيك بانكير. دونك شرينا المارشانديز باغ شيك بانكير يعني لا ريسورس سي لا بنك. دونك الا كانت عندنا ريسورس غيكون عندنا في المقابل ان امبلوا. شنو درنا بهاد الفلوس؟ دونك السؤال او فا لارجون، فين مشات لارجون؟ خدينا بها لا مارشانديز. دونك لا مارشانديز achat de marchandises, c'est l'emploi. Donc, on a la ressource, il y a la banque, ou on a l'emploi, c'est l'achat de marchandises. L'opération va donner deux comptes. Premier compte, la banque, les filles, le débit et le crédit. Le débit, il représente l'emploi, ou le crédit représente la ressource. Donc, il est quand la banque, la ressource, دونك 6000 درهم غتكون في الديبي ولا في الكريدي ديال الكونت بنك؟ بيان سور غتكون في الكريدي ديال لو كونت بنك. دوزيام كونت هو لاشا دو مارشانديز. دونك هاد لاشا دو مارشانديز سي لومبلوا. دونك الديبي il représente l'emploi والكريدي il représente la ressource. دونك الا كانت لومبلوا لاشا دو مارشانديز دونك هاد 6000 درهم غتكون في الديبي ديال الكونت achat de marchandises. كما كتلاحظوا معايا si un compte est crédité غيكون عندنا في المقابل un autre compte qui sera débité. وهذا البرانسيب غيسمى le principe de la partie double. Principe de la partie double كيقول لك si un compte est débité un autre compte il sera crédité du même montant. هنايا on a débité le compte achat de marchandises ب 6000 درهم et on a crédité في المقابل un compte banque le même montant اللي هو 6000 درهم. ندوزو une deuxième opération. هنا عندنا vente de marchandises par chèque bancaire 15000 dirhams. دائما la même question qu'on doit poser. فين هي la ressource وفين هي l'emploi. la ressource كنحطوها في الكريدي و l'emploi كنديروه في الديبي. دونك إلا قلت لك vente de marchandises par chèque bancaire منين جاتنا الفلوس؟ l'argent. دونك l'argent جاتنا من la vente de marchandises. دونك الريسورس هي vente de marchandises. شنو درنا بهاد l'argent؟ ديبوزيناها في la banque. دونك l'emploi c'est la banque. دونك إلا بغينا نديرو لي كونت شيماتيك غيكون عندنا vente de marchandises اللي هو la ressource. دونك هاد 15000 غتكون في الكريدي ديال كونت فونت دو مارشانديز وغتكون في الديبي ديال لو كونت بنك. علاش؟ لانه سي لومبلوا. دونك il doit être débité de 15000. C'est le principe de la partie double. D'une manière générale, عندنا les comptes de situation اللي هما لي كونت دو لاكتيف اي لي كونت دو باسيف. لي كونت ديال لاكتيف كيرتفعوا في الديبي وكينخفضوا في الكريدي، ولي كونت ديال الباسيف كينخفضوا في الديبي وتيرتفعوا في الكريدي. عندنا لي كونت دو جيستيون اوسي اللي فيهم لي شارج و لي برودوي اللي غنشوفوهم في لو شابيتر ديال سي بي سي. لي كونت دو شارج بحالهم بحال ديال لاكتيف تيرتفعوا في الديبي وتينخفضوا في الكريدي، ولي كونت ديال برودوي بحالهم بحال لو باسيف كينخفضوا في الديبي وتيرتفعوا
في الكريدي. دونك إلا قلت لك لي كونت ديال لاكتيف باغ اكزومبل لو كونت بنك، إلا نقصات منه الفلوس دونك il doit être crédité، ولا دخلت ليه فلوس il doit être débité. شي اللي غنشوفو فهاد لوبيراسيون بالنسبة لو كونت كاس. الوغ فوالا عندنا هاد لو بيلون هذا، وعندنا واحد المجموعة ديال لي زوبيراسيون، والسؤال قال لك كيل مونطون اكزيستون اون كاس ابخي لوبيراسيون دو 15/1. دونك فوالا قلنا لي كونت ديال لاكتيف كيرتفعوا في الديبي وتينخفضوا في الكريدي. دونك الا تزاد فلوس في لاكاس غترتفع، يعني غنحطوها في الديبي، وإلا نزلت فلوس من لاكاس غتنخفض، دونك غنحطو لو مونطون في الكريدي. دونك في هاد لو بيلون كان عندنا لو كونت كاس، يعني ما كان فيه والو. ملي فتحنا لو كونت حطينا فيه واحد المونطون ديال 13000 درهم. دونك هاد المونطون il va représenter un solde initial، un solde débiteur اللي خصنا نديروه في الديبي ديال لو كونت كاس. من بعد غتجي لوبيراسيون ديال نهار 3 في شهر 1 retrait de la banque pour alimenter la caisse. حنا خدامين دابا على لو كونت كاس. دونك لو كونت كاس شنو وقع ليه؟ هزينا باللا بونك، سحبنا من لا بونك واحد المونطون ديال 6000 درهم وحطيناها في لاكاس. دونك الفلوس اللي في لاكاس تزادت ولا نقصات؟ دونك تزادت ب 6000 درهم. دونك هاد 6000 درهم غنديروها في الديبي ديال لو كونت كاس. علاش؟ لانه سي لومبلوا. فاستعملنا هاد لارجون ديال 6000 درهم استعملناهم في لاكاس، دونك سي نومبلوا. دونك هاد 6000 درهم غنديروها في لو كونت كاس في الديبي. ندوزو لوبيراسيون ديال نهار 6 في شهر 1. قال لك اشا دو مارشانديز كونتر اسبيس. ملي كنسمع كونتر اسبيس يعني كنتكلم على لاكاس. ملي شرينا لا مارشانديز شريناها بلاكاس، دونك لارجون اللي في لاكاس غتنقص ب 5000 درهم. دونك هاد 5000 درهم غنديروها في الكريدي ولا في الديبي ديال كونت كاس؟ بيان سور غنديروها في الكريدي ديال كونت كاس. بالنسبه لوبيراسيون ديال نهار 9 في شهر 1 قال لك بايمون غوسو دو كليون حسني 2000 درهم اون اسبيس. يعني تخلصنا من الكليون حسني، خدينا عنده واحد لا كريونس ديال 2000 درهم كنا كنتسالو عليه، دخلناها وحطيناها في لاكاس. دونك لاكاس غترتفع ب 2000، دونك elle doit être débitée de 2000 dirhams. L'opération ديال vente de marchandises contre espèce، بعنا لا مارشانديز ب 9000 درهم، l'argent ديبوزيناها في لاكاس، دونك لاكاس elle doit être débitée de 9000 dirhams. Le 14/1 versement au fournisseur تازي. دابا خلصنا الفورنيسور تازي ب 5000 درهم اون اسبيس، يعني خرجنا فلوس من لاكاس وخلصنا بها الفورنيسور. دونك بالنسبه للاكاس غتنخفض لارجون اللي عندنا في لاكاس ب 5000 درهم. دونك هاد 5000 درهم il doit être crédité في لو كونت كاس. عندنا paiement de la facture de téléphone par caisse 400 dirhams. 400 dirhams. دونك خلصنا لا فاكتور تليفون بلا كاس. دونك فلوس اللي في لاكاس نقصات ب 400 درهم. دونك هاد 400 درهم غنديروها في الكريدي ديال كونت كاس. دونك بالنسبه لاكاس عندنا ديبي كريدي. الا خرجت فلوس من لاكاس غنديروها في الكريدي، دخلت فلوس لاكاس غنديروها في الديبي. دونك في الاول كان عندي ان كونت، لو كونت كاس il représente un solde débiteur 13000 درهم، يعني تزاد ب 13000 درهم، كان زيرو زاد ب 13000 درهم. دونك 13000 درهم رفعت ليا من لارجون اللي كاينه في الكونت كاس، دونك غنديروها في الديبي ديال الكونت كاس. من بعد لوبيراسيون ديال نهار 3 في شهر 1 قال لك غوتري دو لا بونك ب 6000 درهم بوغ اليمونتي لا كاس. دونك غنخرجوا 6000 درهم من لا بونك ونحطوها في لا كاس. دونك لا كاس غتزاد ب 6000 درهم. دونك هاد 6000 درهم il doit être débité في لو كونت كاس. لوبيراسيون ديال نهار 6 في شهر 1 خلصنا لا مارشانديز اشا دو مارشانديز كونتر اسبيس بوغ 5000 درهم. دونك هاد لاشا دو مارشانديز غتخلي لارجون اللي في لاكاس تنقص ب 5000 درهم. دونك هاد 5000 درهم غنديروها في كريدي ديال كونت كاس. نهار 9 في شهر 1 قال لك بايمون غوسو دو كليون حسني. تخلصنا يعني من عند الكليون حسني واحد 2000 درهم وديبوزيناها في لاكاس.
دونك الفلوس اللي عندي في لاكيس غترتفع ب 2000 درهم. دونك 2000 درهم il sera débité في لو كونت كيس. بالنسبه لنهار 11 في شهر واحد الفون دو مارشانديز كونتر اسبيس 9000 درهم. دونك بعنا لا مارشانديز، دخلنا لارجون، حطيناها في لاكيس، دونك تزاد ليا لو كونت كيس ب 9000 درهم. دونك 9000 درهم il sera débité في لو كونت كيس. نهار 14 شهر واحد فيرسمون او فورنيسور. دابا خلصنا لو فورنيسور تازي ب 5000 درهم. هاد 5000 درهم منين جات من لاكيس. دونك خرجنا فلوس من لاكيس ب 5000 درهم. دونك غتنقص عندي الفلوس اللي في لاكيس ب 5000 درهم. دونك هاد 5000 درهم غنديروها في الكريدي ديال كونت كيس. بايمون دو لا فاكتور دو تيليفون بار كيس نهار 15 شهر واحد ب 400 درهم. دونك لا خلصنا التليفون بار كيس 400 درهم غنجيبوها من لاكيس. دونك الفلوس اللي في لاكيس غتنقص ب 400 درهم. دونك 400 درهم il sera crédité في لو كونت كيس. دابا بغيت نعرف لو سولد. لو سولد راه يقدر يكون ديبيتور، يقدر يكون كريديتور، ويقدر يكون ان سولد نول. الا كان الديبي كبر من الكريدي هنا كيكون لو سولد ديبيتور وكيتكتب في جهه كريدي، ولا كان الكريدي كبر من الديبي كاين لو سولد كيكون كريديتور وكيتكتب في جهه الديبي. وإلا كان لو سولد نول il représente يعني لو سولد كيكون زيرو. بالنسبه لهاد لي زوبيراسيون، ملي جمعنا الديبي لقينا 30000 درهم، وملي جمعنا الكريدي لقينا 10400. كنلاحظوا ان الديبي كبر من الكريدي. دونك هنايا 30000 ناقص 10400 غيعطينا 19600. هنايا il représente un solde débiteur لان الديبي كبر من الكريدي، وغنكتبوه في الجهه ديال الكريدي. دونك من بعد غيكون عندي ليغاليتي انتر لو ديبي اي لو كريدي. دونك فوالا بالنسبه لهاد لا سيونس تعرفنا على لو كونت، كيفاش نحسبوا لو سولد ديال ان كونت. كنتمنى هاد لا فيديو تكون بينيفيك بور فو. غتلقاو ان شاء الله في لا ديسكريبسيون يعني هاد لا بارتي من لو كور. حاولوا تيليشارجيوها من لا ديسكريبسيون. حاولوا تبارطاجيو لا فيديو الماكسيموم بوسيبل افيك فوز امي. كنتمنى لكم التوفيق، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.